دابا انا باغي غنفهمها حاجة وحده ودوني على قد عقلي، وعندي سؤال بريء: واش اللي كملات 100,000 في تيك توك ولا في الانستغرام يجب عليها انها دير لينا اشهارات ديال البيجامه وديال البومادات؟ انا قلجتو لينا فوق ما كندخل شي فيديو كتلقى شي وحده كتجبد لك شي produit وكدير لك ليه هكا قدام الكاميرا، زعما باش ما ال flou، فهمتي؟ ال flou كتبقى دير. طيبتوني انا، طيبتوني. قرعة الماء بغات تحلها، هاد الناس هادو اللي مكملين 100,000، قرعة الماء بغات تحلها كدير بحال هكا. بنينا البنات، دعيناك الله، حنا ندعيوك اللي خلقك، حنا دعيناك منك لي. اما انا طيبتوني، اما انا فقستوني خلاص. الا مشات تشرات شي تليفون جديد ايفون ولا كتعرف فيديو في 10 ديال الدقائق، هذيك ولا ديالاش؟ انا نوريك ديالاش. زعما راه مازال ما تاكدناش بلي هو راه ايفون، كتزيد تاكد ليك. الفيديو كامل كي كيمشي بحال هكا. والله يعطيكم العزة اختي، ما دلا نتوما راكم فيه. وكتبقى تجبد لك شي بيجامات، شي تضاريس ديال الجسم، كتعطيك شي بيجامات كتقول لهم البنات هادي تلبسيها غير راجلك، انت تلبسيها للمغرب كامل، وريتيها ليه كامل، وريتيها ليه. وكتجبد لك شي برودويات وكتبقى تقول لك شتي هذا الا درتيه في وجهك تيولي ها كيشقشق. شحال كيدير؟ رخيص البنات، كيدير 3000 درهم. قول الراجل كيشري لك ولا ما شراهلكش، لوحي الزبل لدارهم ونوضي خدمي على راسك كيما انا خدامه. لا اختي حاشا ويلا، واش انت خدامه؟ انت le corps ديالك هو اللي خدام عليك، انت عطاك ربي واحد الجسم باش تستريه، لا انت فضحتيه باش تخدمي، انت ما خداماش. بلا ما نهضروا على خواتاتنا المحجبات هادو، كتلقاها النهار الاول كتحجب وكتبقى تقول لكم البنات انا يا محجبة ما عمرني غادي نحيد الحجاب ديالي، انا فقط كندير فيديوهات للترفيه وباش نعمر الوقت ديالي. ها كتحس الدولار تيدخل، كتولي شوية حطاتو هنا، شوية حطاتو هنا، شوية حطاتو فوق دراعها، شوية دارت لينا pressing ولا ما عرفت سميتو المو، شوية كتقد حجبانه، شوية كتخرج لينا في فيديو انا اصلا ما كنتش دايرة الحجاب، انا كنت دايرة الفولار. وانت انت الله يعطيك العزة ما راك دراك فيه. وقاهرين قاهرين بدوك القهاوي والريستورات والسطوريات ديالنا كاملين، شنو فيهم؟ فيهم المسكوته اللي باط، هكا تاكل هكا تاكل، وكتقول لهم البنات والله ما عرفت مالي كنغلاط. هو اختي هكا تاكلي هكا تلهفي، ها اللي جاتك قدامك تاكليها. ما كايناش شي restaurant في المغرب ما درتي ليهاش اشهار، ما كايناش. كاع الريستورات ديال المغرب كامل درتي لهم اشهار. ما بغيتيش تغلاطي راه غتغلاطي. والزوينه هي فاش كتلبس لك كولون وسبرديله وتقاشر طوال و sous-vêtements وكتمشي la salle مع الرجال باش تريني. ودي والله الا لقيت امي كتفرج فيا والله كنبقى نسبها، والله تنبقى نعاير، حيت هادشي هذا سبحان الله قلبي ما كيرتاحش الا ما سبش، فهمتيني؟ نمشي نسب ليه ونجي. ودابا الحمد لله سبينا على خاطرنا، اللهم لك الحمد. واخا هكاك مازال ما شبعتش سبه. كيعصبوا هاد العيالات، كيعصبوا والله الا surtout هاد البنات هادو ديال تيك توك وانستغرام تيعصبوا تيمرض. كتبقى تلبس لك شي حوايج زعما المراة كتحشم تلبسهم من راجلها، والله الا المراة مزوجه ووالده مع راجلها 10 سنين كتحشم تلبس له داك la robe حمراء، وهي شداتها ولبساتها وحطاتها علينا في الفيديو. هذا بلد اسلامي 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 يا ايتها اليهودية اسلامي، يا ما عند امك تدين، ما عند امك تدين. بحال وحده مؤخرا طلعت ليا في انستغرام، ما بغيتش نبين لكم الفيديو ديالها، كتشهد باش باليسريه، كدير تشهد باليسريه وكتسلم من اليسار. بوديه لامك انت، جاية من كوبا والهند، الهند وكيديروا التعبد ديالهم الله بقرا مزيان، وانت اللي خلقك ما نال. والزوينه هي قلت لهم شوفوا البنات الله الا اول حاجة كنفيق نديرها في الصباح هي صلاة الفجر، ويا هيش ما صلاش داك الفجر، قهرات ومسكين. ما قريتيش تربيه اسلامية في المدرسة، ما قراوكش التشهد راه من اليمن، ما قراوكش السلام عليكم، هذه ما عرفتش كاع باش قرات دوك الصورات واقع. الله يسمح لينا وصافي، الله يهديكم الشربنات، الله يهديكم. دابا البنات الله يعمرها دار، زوينات الله يعمرها دار، ولكن باش تبقاو ديروا اشهارات لديك الماركات، ماشي تا marque pommade ما 400 ريال حسن منها، ولا la pommade صفرا كون خلاوها لنا في ال pharmacien كانت تداوي كلشي، كانت سبحان الله ديال كلشي. ها صابونه ديال المنجلوج هنا صافي الحمد لله. 5 وخميس باش ما تضربونيش بالعين. وكتلقى دابا حتى شي دراري كيجي عندك تيقول لك نعطيكم برودويات الدراري ديروهم تحطوها بكم، كيوليو هكا كيشقشقوا بويض. خليهم كحلين مالهم، خليهم مزرقين. انا راجل راجل، يلا خليهم مزرق. الا ولا هنا ابيض ولا هنا ابيض، اش كتسناو عاوتاني نقول لك غيكون بيض؟ تاكون تحشموا، كونوا تمرقوا صاحبي، راه والدينا كيتفرجوا فينا. وكل اللي وليت بيض شنو نوليو انا والمراة بحال بحال؟ ولا ترجلوا شي شويه، ترجلوا، خليكم حور، خلي زغبك هنا والزغب هنايا، فهمت؟ ديك النظافة من الايمان، اي ولكن النظافة بزاف كتخليك رطب بلا ما تشعر. واش انت كتغسل ليا بصابون ديال الريحة؟ كان بغيتي تكون عندك ريحه ديال الفراوله، انت ال testo ديالك تينزل صابونه ديال المنجل، فهمتي؟ بلا نمشي كيشم نيفو كيتخنق، فهمتي؟ صابونه كتعطي واحد الريحة مجهده ديال الراجل، ماشي ديال هاد الريحة هادي كتنقي تحت البيضان. هاد الريحة هادي ديروها قبل الدوش، وهاد الريحة هادي ديروها قبل مور الدوش. حنا مسالين القب امكم ديروا هاد الشيء هذا كامل، ما مساليينش لحبكم. حنايا كنوض انا بعدا كنوض كندوش، كنهضر على نفسي، كنوض كندوش 10 ديال الدقائق كتلقاني ساليت، حكيت ساليت كلشي، درتو كلشي كلشي. هاد البنات هادو كتلقاها 10 دقائق راه كت préparer شي لحسة ولا كت préparer شي دهنه دهنها ولا لا اله الا الله ورجا في الله. الله لا قهرتونا، جبتو لينا التمام. السلام عليكم.